هلا والله ابو بسام. هلا وغلا ابو عبد الله، يا هلا. يسعد لي صباحك. يا هلا والله ورح. ابو بسام، انت قلتي السالفة مرة يوم تتعب، اي يوم تروح المستشفى، وش السالفة دي؟ هذه سببه ابو عبد الله هالرسائل اللي تجينا بهالواتساب، الواحد لما انه قرا ما يدري وش مصدره وعاد تصير الشيء عكسية عليه. حلو. هذه انا قرأت رسالة بالواتساب ان الليمون مع الماء على الريق انه يطرد السموم وينحف. حلو. وما اجيك واداوم عليه لي فترة، قعدت لي فترة وما اتعب. انت تعبت ما تدري وش السبب. ما ادري وش السالفة. جاني يعني شيء، اي شيء اشربه ولا اكله يرجع. رحت المستشفى فحصوك. وفحصون ومر تجي لمي الدكتورة قالت انت من متى تغسل؟ تغسل كلى؟ ايه. قلت وش اغسل؟ لا انت غلطان، شكل التحليل مو بتبعي. قالت لا انت تغسل كلى. ايه قالت انت تغسل. فجعك. اي والله ما قلت لا شكلت غلطانة، انا يعني ابي الا العافية، بس انه تفاجأت انها تسال عن هالسؤال. قالت المهم ما اقدر اتكلم معك، لازم احولك عيادات خارجية تجي تداوم. كل يوم صاير انا ايام خميس وجمعه. رحت انا يوم صار مثل ما تقول الاحد، لقيت واحد من الشباب له اخصائي تغذية له بالامور ذي. تعشينا انا وياه، مرة يجي وري التحليل، مرة يقوم واقف انفجع، بس انه ما يبي يوضح لي انه الموضوع انه هو كلى، يعني إيه فشل كلوي، لانه يعرف. قال بكره لازم تجي لمي بالطوارئ. المهم رتب لي الله يجزاه خير ودخلت للطوارئ. جاءوا نادان وفحصون ومر يناظرون قالوا لا الحمد لله ما بك شيء. وش ما بك شيء؟ قلت طيب وش اللي؟ ومر يجي يسأل الدكتور قال انت وش هالفترة اللي راحت، وش تشرب وش تاكل؟ مر اقول له، مر يجي انهبل. اللي هو الليمون مع الماء على الريج. اي على الريج اللي منتشر بالمقاطع، اللي بالمنتشر ذا. قال ما يصلح لك الصبح على الريق تعطي الكلى تصير ناشفة، لازم يجي ماء نظيف زين، ما تحط اي اضافات، ما تحط اي شيء. يقول انت مو بقالك لو انت صابر عشان جاك فشل كلوي. اي هو قال انت مستمر، هذا ضدك، ذا هذا ضد الكلى. الكلى اسفنجه ناشفة، لا اعطيتها ماء، تعطيها ماء نقي زين نظيف تشربه، هم من الواحد يصير تنفعه مصالحه. فكك الله هجا. اي والله. ولا انت تقول مستمر. ايه لا تاخذ، اقول الطب الا من طبيب، لا تاخذ من قراشيع واتسابات، لا يقربونك ابد. الحمد لله على سلامتك ابو بسام، ولا والله فاقدينك من غير شر.